واش تتفقوا معايا ولا لا، mais انا كيجيني عادل تعربت هو احسن dribbleur داز في التاريخ ديال الكره المغربيه. كنهضر على الكره المغربيه. ولا انا نتحداك، نقدر نقول لك ال top 5 في ال niveau mondial. ما يمكنش. بصح. واعر اصاحبي، باش مشهور ملك البيض اصاحبي. دابا شوف، دابا البيض ولكن راه خاصك تعرف عثمان، دوك les dribbles ديالو، ديك الفليفه ديالو في وسط ال terrain، اللعابه اللي لعب معاهم، الفرق اللي لعب معاهم. دوز. شوف الدراري، راه ما عرفتش، ولكن عادل تعربت الدراري بحال قلتي tellement هو متواضع que خلى الجمهور المغربي، فهمتي، كيقولوا عادل ديالنا et cetera، alors que هو صاحبي راه داكشي اللي دار في الكره. راه في بنفيكا لعب ميلان AC في ايامات غاتوزو كا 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 كا. صاحبي راه شوف الدراري، وعاد هادشي راه ما كانش داير راسو في الكره، هو قالها بفمو، فهمت، راه كنعطيها غير. ها ولكن كيبقى respect. Bien sûr صاحبي.